يا مساء الهنا، يا مساء الحب والسرور والسعادة، حبايب قلبي عاملين ايه؟ وحشوني كتير من الفيديو اللي فات. طبعا احنا مكملين في حفلة التنظيف بتاعتنا، فاحنا كنا بدأنا بالنيش. تمام، فاحنا دلوقتي هنبتدي بقى نكمل، هنبتدي من فوق لتحت. تمام، ايه من فوق لتحت دي؟ يعني هعمل ايه؟ يعني هتشلط فوق السقف؟ هنتشلط فوق السقف. تمام. اغلبية الناس ما بتيجي طبعا شايفين السلم، هشلط بس. اغلبيه الناس لما بتيجي تعمل روتين او بتيجي تنظف البيت او بتاع، هو غسيل السجاجيد والتنظيف من تحت. يا جماعه التنظيف مش بس من تحت، لازم ننظف من فوق لتحت. تمام. ايش يا دبانه؟ ايه الدبانه اللي جات لي دي؟ معلش انا فاتحه شبابيك بقى، بنهوي بقى تنظيف بقى. تمام. فانا هبتدي اول حاجه هعملها ان انا هزعف النجف وانضفه وامسحه كويس قوي. طبعا مش لازم اجيب الكهربائي واعمله، لا، انا من كل فتره لفتره كده بمسكه بقماشه مبلوله كده، فوطه مبلوله حلوه، اقعد امسح فيه وانضفه. تمام. فهنبتدي باول نجفه معانا وهنشوف هنعمل ايه مع بعض. طبعا اللمض المحروقه هنغيرها. ايه ده؟ احنا هنشتغل كهربائيه كمان؟ هنشتغل كهربائيه كمان، وهنشتغل سباكين كمان. تمام. كل حاجه احنا بنعملها في قلب البيت، وهنشوف مع بعض احنا هنصلح حاجه حاجه وهننضف حاجه حاجه لغايه ما نخلي بيتنا ده عباره عن قصر صغير. ولا انا مش هطول عليكم، ويلا نشوف مع بعض. تمام. انا اول حاجه معايا هنا فرشه. تمام. هطلع اعمل ايه كده اول حاجه. تمام. بصوا نطلع كده، بصوا انا بخاف جدا من طلوع السلم. يا دماغي. اول حاجه تمام لازم انضف كده حوالين النجفه كده، لو في عنكبوته لو في حاجه بمسحها. تمام. طبعا انا هاخد النص ده وبعد كده هاخد النص التاني، عشان نقصننه مش هينفع. تمام. فانا بمسح كده اول حاجه، انضف كويس قوي امال بتاعتي اسمها ايه؟ الجبس دي. جبس. الجبس ده. تمام. بصي، جبس بورد يا شيخة. اي مش جبس بورد ده، اكتب لك عليه جبس بورد يعني. تمام. نمسح كده وننضفوه كويس قوي، لو في عنكبوت لو في اي حاجه. تمام. وبعد كده طبعا كل الحاجات دي نزلت فين؟ على النجفه بتاعتنا. طبعا احنا لازم ننضف النجفه بتاعتنا. فانا معايا هنا طبق فيه ميه وفيه قماشه مبلوله، فوطه كده صغننه. تمام. نمسحها كويس قوي ونطلع ايه، يعني نشطف الفوطه بتاعتنا ونعصرها. ونبتدي بقى نمسك كده بقى، نمسك كده وننضف كده. تمام. واحده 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 واحده. تمام. نمسك بقى العواميد الصغننه دي كده ونمسحها كده. اتخلعت مش مهم، نسند دي كده ونقوم مركبين دي كده. هي فين الخرم بتاعها؟ اهو تركب كده. انا بتزحلق يا رجاله، انا بتزحلق يا لهوي. تصدقي ما ركبتش. اركبي، ما تيأسوش. اهم حاجه ان انتوا تعملوا حاجاتكم بايه؟ بالراحه. فين بقى البتاعه بتاعتها دي؟ برضو واقعه كده، نقوم ايه مركبينها. كل واحده ليها خرم اهي. فاهم؟ دي بقى راحت فين اهي، بتاعتها اهي، شايفين اهي اتخربت تاني. نقوم قافلين كده وجايبين الخرم التاني كده بتاعها. اهم حاجه ان احنا نمسحها واحده واحده، واللي تتفك نعملها اهي. شايفين؟ مفيهاش اي حاجه، مفيهاش اي صعوبه. نمسك بقى الفوطه بتاعتنا ونكمل مسح كده بالراحه بالراحه، واللي تتفك نعملها. تمام. نمسك برضو الفوطه من جوه، الريش دي كده نمسحها كده من جوه. شايفين اهي؟ نديها كده مسح على الخفيف اهي. تمام. من بره نمسكها كده من بره ونمسحها كده ايه من بره. عايزه اقول لكم في ناس بترش ده بالجلانس اساسا هو ازاز. اوعوا تغلطوا الغلطه دي. ليه؟ لان الجلانس دي فيها ماده كاويه بتاكل الذهبي بتاع النجفه. تمام. فهي احسن حاجه يا اما اجيب السبراي بتاع تنظيف النجف، يا اما لو مش متوفر معايا او غالي عليا او اي سبب إن كان، يبقى زي ما قلت لكم بفوطه مبلوله ونمسحه. تمام. بنفس الفوطه كده، ونمسك الكور بتاعتنا كده كوره كوره نمسحها، وبرضه اللي تتخلع نركبها.
اهي شايفين كده. انا مش عايزه اطول عليكم الفيديو، تمام؟ انا هفصل معاكم دلوقتي لحد ما اكمل تنظيف، وبعد كده هنشوف واحنا بنغير اللون. ودلوقتي يا حبايب قلبي زي ما شفتوا احنا خلاص خلصنا تنظيف النجفه بتاعتنا، نبتدي بقى نغير اللمض بتاعتنا. بصوا بقى زي ما انتم شايفين كده، انا جايبه هنا كيسه مليانه لمض، تمام؟ اشكال والوان يعني، بحيث ان اول ما بلاقي حاجه محروقه بقى بقوم مغيراها واحده واحده، تمام؟ نسند دي كده معانا هنا، ونبتدي ايه ان احنا نولع ونشوف ايه اللي محروق. ايه يا ماما؟ هاتيها هنا عشان هبقى اناولك. هتعرفي تناوليني وانت بتصوري؟ ايوه. ما كنت وانت هتاخدي ازاي؟ هتناولي نفسك ازاي؟ كنت هنزل اخد. طب خلاص والله ما هتعرفي هتضربي لخمه يا ماما، بس انت اللي مقاوحه اخ منك، حتى اللمض مقاوحه فيها. انا مش عارفه اعمل فيها ايه، مش عارفه بصراحه. غلبتني. مين اللي غلب مين؟ مش عارفه اصور منها ولا مش عارفه مين اللي غلب مين بصراحه. مش عارفه بصراحه. يلا ها احنا هنطلع كده. بصوا ايوه. على فكره انا بخاف جدا من طلوع السلم، بس ماشي على كل عشان خاطر عيونكم. يلا بينا. نوري بقى كامه، هننور بقى نجفه يعني نوري واحده واحده. وليه واحده واحده؟ الاثنين. ما هي مقسومه نصين، فانا هصلح جزء. هي اللي فوق سلام. طب ولعي اللي فوق 2، ناقصها واحده. ناقصها واحده. كفايه ولا هتركبي لها واحده؟ مش خليكي في اللي تحت دلوقتي. طب اللي تحت بقى دلوقتي حاولي تفكيها. اللي فوق اللي تحت كلهم كاملين، في حاجه فيهم محروق؟ لا في محروق. واحده. طلعيها. طب اطفي. مش لازم اطفي. لا الكهرب، اطفي التانية. يا مراري. اعملي كهربائيه. ايوه ده ايه؟ وشجيعه. هتخون. وشجيعه. اهي ادي اللي محروقه. متاكده هي محروقه؟ اهي بتقولك انا سودا. بصي اهي هي سودا ومفرقعه ومتاكله وحالتها بالبلاء والبلاء. ادي كده ماسكين بقى اللمبه الجديده اهي، تمام؟ قوموا رامين دي كده مش عايزينها، ونقوموا ايه مركبين دي. متشعلقش في النجفه بس. الله ينور. نوري بقى كده بس بيها عشان ابص عليها. الله ينور. اهي نورت اهي، تمام؟ واللي هناك منورين. في واحده اهي محروقه. طب طفي. هي مهزوزه. نوري تاني. نورت، تمام؟ ايه نورت. طب ما هي مهزوزه، ما هي مهزوزه وبتطفى تاني. غيريها. نورت خساره ارميها ليه؟ تمام؟ طيب هي كده كله كامل. هتكملي اللي فوق دي؟ كملي. طب هاتي لي واحده. عايزاكم بقى تنزلوا تحطوا لايك واشتراك وكومنت حلو على المجهود الرائع وطرفه مكلفه. جايبه لقمه ده لقمه 15 جنيه. ها تمام كده. تمام كده. ايوه بقى كل حاجه اعملوها بنفسكم، اوعوا تخلوا حد يبيع ويشتري فيكم. ولعي يا ماما. طفي تاني. طب ليه بقى كده؟ ايوه كانت راكبه غلط. هتجيبي ولعي كده. الله ينور عليا. ايه رايكم فيا؟ تمام كده. كده احنا خلصنا اول نجفه. يلا بينا هنخش على اللي بعده.